بسم الله الرحمن الرحيم. وش بيك حبيبي؟ وشنو السبورة اللي راكي كاتبة فيها هادي؟ باش تجي شابة، وإذا حبيت نحيه نحيه. لا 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 لا، نحي، دوك نولي نحس روحي نهضر مع جعفر جارنا. اليوم 14 فيفري، كاينة حاجة في هاد اليوم. عيد ميلادك؟ Non، عيد الحب، ما على بالكش؟ ما على باليش. وشنو عيد الحب هذا déjà؟ وشنو الحب هذا، ماكلة ولا دواء؟ déjà علاش راكي لابسة الاحمر؟ تباني تيفو تاع لياسما. ما على بالكش، c'est-à-dire ما فيهاش. هادري، وش بيك راكي تمتمي؟ حبيبي راهم ديرونجوني بزاف. هوا وش بيك؟ هذا يقيس كيموت، وش بيك؟ الموس ياكلو، نقطعو نديرو شاورما. حبيبي قولي كلمة حلوة. زلابية. Non ça y est، مالك كلمة دوبني. فورنو. اوف، مالك كلمة تخليني نحس بالامان. الجيش. قولي.